الشعب الجزائري يكلي اسكواز دام ربح ان شاء الله في لانسن عسلامة لون ذا يقلاون الولاية برج بوعراريج السي يناير امكن تواليم السي لا المعرض الا انت المأكولات لا انت خلال الحوايج نخدميت انت ساق يناير même les invités تسناد hors ولاية العسلامة يسن دقيق الولاية برج بوعراريج. بمناسبة يناير رانا دايرين تقليدي، الملابس التقليدية والاكلات التقليدية وكل شيء يتعلق بالتقليدي والقبيلي. احنا نحتفلوا في ولاية برج بوعراريج بالمعرض التقليدي كما راكم تشوفوا فيه كل الالبسة التقليدية متنوعة وفيها كل الاواني الفخاريه وايضا النحاس القديم وفيها ايضا الماكولات التقليدية تاع منطقة ولاية برج بوعراريج كما راكم تشوفوا. كاينه الحسوه، كاين العيش، كاين فطير البرمة، كاين السفنج، كاين الغرايف. اليوم رانا في احتفال بيناير اللي كل عام نحتفلوا به في ولاية برج بوعريريج باش نحافظوا على عاداتنا وتقاليدنا باش ما يروحوش، ونخليو هذا الموروث لولادنا باش ما ينساوش باش يمشيو عليه.